السلام عليكم شخص، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. هلا والله شباب، جينا لكم بحلقة جديدة من سلسلة التشكيلات. فدا اجيت اليوم، اختبرنا بذيك الحلقة، اختبرنا الديناصور التنين، قصدي العفو التنين الصغير وال شو اسمه هنا ساحر. وراها هسه ما راح نختبر، لأن ذيك الحلقة ردت اهجم على مود اشوفكم قوة هاي التشكيلة، وهسه اجيناكم بهجمة سريعة. عندنا راكب الخنزير، عندنا الغيلان، السهام والصاعق اللي هو الزاب، وبرابرة وبرج النار وتنين صغير وأمير. نفتح صناديق، طبعا يوم مو خوش صناديق، طبعا عندنا عايز نقدر نفتح البطولة، وإذا هسه فتحنا البطولة لا والله ما أدري، أتوقع أني أنتظر البطولة هاي تنفتح، تحدي تقليدي، والله ما أدري، أشوف أجوز أقطع الفيديو ومن 10 أرجع لكم. يلا هسه ندوس معركة ونطب. شباب هسه لقينا الخصم وإن شاء الله احنا الفايزين. طبعا إذا واحد أخذ هاي الهجمة خليه يترسه. يلا أول شي نزل هذا، عندك هذا السهام هنا، لا لا لا، ايوه نندب الغيلان، لا لا لا، قادر بالكم تضبطون مثلي بس قدم برج، تذبون الغيلان متسرعين، لا تذبون متسرعين، عفوا يعني مرات يغدرك بأشياء حلوة، يعني مثلا انت بيت هاي يذب لك شلون هسه راح صار لي شلون راح اقدر اقدر واحد يموت. وين هاي نحط هذا هنا، نحط التنين، طبعا هسه ندافع من اللي يصير يكسر في اثنين وديان. يلا نهاجم. الزبانة ضامة بعد دقيقة ويصير كسير في اثنين. هذا لا هذا بيجي حاله هو خلص كثير، فدرس احنا نهجم، نبدي شلون نهجم، فصار يكسير في اثنين، نحط الدفاع، نحط السهام هنا، غيلان هنا، لا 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 خفف، هسه نهجم، نبدي نهجم تنين، نحاول ننزل تنين، لا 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 لا، الوقت إذا انتهى بعد هاي احنا انتهينا. 20 دقيقة، ما متوقع انا اخذ، ما اتوقع. طبعا احاول ما اخذ، بس المهم ما ياخذ علي 3 نجمات، المهم اهم شي ما ياخذ علي 3 نجمات. واخيرا شباب نطب معركة ونرجع لكم. شباب بعد ما طبينا وراح نبدي المعركة. طبعا شباب، بداية مو حلوة. طبعا ابطال السام مو شي، يعني ما يساعد ال zap وهذا وهذا. فاحنا شو نسوي؟ نذب هذا هنا ونذب الدفاع، قلنا هذا نجيب هاي هنا اللي حيذب هنا. هذا أخذ دمجه، فتاخذوا هاي الخطة من عندي، يعني خاف سؤال ذبالك هيجي شي تنتظره. اذا كسيرك ضعيف تنتظره شي يذب، يلا تذب. لا لا، ما دمجت البرج وياه. طبعا هسه لازم نبدي الهجم باع. حسب هيك حالة انت ما عندك جنود، قديش راح تسوي؟ تبدا تتراجع وتدافع. هذا دافعت فدي حالته، يعني انت المسيطر، شي حلو. وقت مثل خطتنا، مثل ما قلت لك اذب هذا ساندر. أوه. خلص من السهام، والله ما ادري شو اسوي. لازم نفلش، إذا فلشنا هسه احنا الفايزين. بدي أتمنى نفلش. راح أسوي حالة لغيران مات. طبعا ننزل هذا احتياط. يا أخي إذا تفلش هذا أنا ننزل لك بابا مالتنا أقوى. نجيب السهام هنا، نجيب هذا هنا، وهذا هنا، وهذا. لا شباب، ترى يقدرك بهيج شغلات يعني. طيب ما بنسوي مرة التعادل، مرة التعادل، yes. طبعا شباب هسه اخذنا نجمة على الاقل، يعني ما ذيك الكوز الراحة من ذيك. اوه اوه، صندوق سحري. ان شاء الله، ان شاء الله هذا ورا هذا الفيديو راح اصمم فيديو وانزل لكم صندوق الساحر ان شاء الله. طبعا ما عندي سوي معركة ودية بالقبيلة. يلا خلينا نسوي، يكون اكو شوف. اوه مو قبل، انا كره حلاوة. شباب إلى كل البطاقات. ما عندي آخر شي دفاع. أتمنى ماخذ راحته. اخذ راحتي. التنين وينك؟ ايه طيب دفعة هناك. اخذنا الاول، اخذنا الاول. نزل هنا دفاع، نزل عتني الصغير، نزل تجميد يا اخوان. ترى يعني تجميد الهذني، مو يعني نزل هاي هيج هيج، نزل تنين، نحاول ننزل، ما بدنا كثير. يعني هسه اذا نزل لك شو اسمه، قصدي العفو، اذا نزل لي تنين صغير انتهيت من الاول، انتهى هذول الامير. الهاي الهجمة اللي حصل مالتي مو قوية. إيه روح روح روح، اسحق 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 شوي، يلا يلا اسحق قبل. اوه 3-0. نزل هيك، حظا موفقا شباب. شباب لهنا وصلنا نهاية المقطع، انقطع شباب. لو اشوفكم هذا خلينا نقطع، يلا خلينا نقطع. ان شاء الله بالفيديو الجاي افتح الصندوق السحر، وان شاء الله يطلع لي شيء. ممكن اني ايش كنت افتح اسطورة، لازم شنو اسطورة؟ 2 3 4 4 4. وانا كنت بهاي الساحة طبعا، ونزلوني لهاي الساحة لان صارت خسارة هواي. حتى مو وين القلم؟ هذا القلم اذا ما تصدقون هذا القلم لازم ينفتح بالساحة هاي، وأنا فاتحة بهاي الساحة هذا القلم. فتا شباب اللي هنا وصلنا نهاية المقطع، لا تنسون تحطون لنا like، لا تحرمونا من زر ال like واشتراك بالقناة، ومع السلامة.